من بعد احنا باش نكليكيو على جيستيونير دو بوبليسيتي، نكليكي عليها، بعد نمشي تو لي زوتي، ومن بعد نمشي نكليكي على اودينس. باش نعمل نكليكي على تروا تيري، بعد نكليكي على تو لي زوتي، ومن بعد نكليكي على اودينس. دونك باش تتحلي الباج هذه، انتوما البارتي هذه انسيوها، ما هيش باش تحل لكم البارتي هذا، خاطر نخدم على البيزنس مانجر. البارتي هذه ما هيش باش تظهر لكم. انتوما كيف اول مره باش تعملوا اون اودينس، دونك باش تخرج لك كيف تكليكي لهنا جيستيونير من بعد اودينس، تخرج لك créer un bouton bleu, créer une audience personnalisée, un autre bouton bleu aussi تحتها créer une audience similaire، وفي الاخر créer une audience sauvegardée. يعني تخرج لكم باج هذه بيضة وفيها créer une audience personnalisée texte، بعد créer une audience similaire texte، ومن بعد créer une audience sauvegardée. باهي باش نجي لهنا créer une audience، نكليكي عليها، فما هي ليست ديرولات كيف ما تراو، بعد نكليكي على اودينس بيرسوناليزي باش نعمل لا كرياسيون دودينس بيرسوناليزي. استناو تتحل. سي بون. كومون سويتيفو كريي سيت اودينس؟ كيف ما حكيت لكم فما 4 ميثود. الميثود الاولانيه ابارتير دو فيشي كليون، الميثود الثانيه ابارتير دو ترافيك دو سيت ويب، الميثود الثالثة هي l'activité de l'application، والميثود الرابعة هي l'interaction، وهما ديجا زادوا une 5e méthode اللي هي l'activité hors ligne. باهي احنا باش نخدمو بالميثود الاولانية، احنا باش نخدمو بهم الكل ان باغ. باش نبدا بالاولانية اللي هي الفيشي كليون، باش نكليكي عليها تخرج لي الفوناتر هذه. عندي الاولانيه اجوتي دي كليون دو فوتر بروبر فيشي، معناها بارتير من الباز دو دوني اللي محضرتها من قبل، او بيان سي انت عندك ان كونت سور ميل شيم اللي باش نشوفوها ان شاء الله في الفورماسيون تاع كوتش اون ديجيتال ماركتينغ. شوفوا كيفاش نستخدموا نعملوا لي ميلينغ ابارتير من الميل شيب. احنا بور لو مومون باش نخدموا بالميثود الاولانيه اجوتي دي كليون دو فوتر بروبر فيشي، باش نكليكي عليها باش تخرج لي الفناتر هذه بريباري ان فيشي افيك فو دوني كليون. فيشي كليون هذا شنو ينجم يكون فيه؟ ينجم يكون فيه دي زادريس ايميل، ينجم يكون فيه دي نيميرو دو تليفون، ينجم يكون فيه دي ايدونتيفيون دانونسور، برينون، نون دو فامي، كود بوستال، فيل، ايتا، ريجيون، بيي، دات دو نيسونس، اني دو نيسونس، سكس، اج، اي دي دو لابليكاسيون فيسبوك و اي دي دو باج فيسبوك. انت تحط في الباز دو دوني الحاجه اللي تحب عليها. باهي كيف ما تراو لهنا فما اون بوطون تيليشارجي ان فيشي، باش نعمل التيليشارجمون دو فيشي. مي لهنا كيف ما تراو اجوتي ان نوفو فيشي سو فورما سي اس في. دونك باش نمشي للفيشي نتاعي اللي ديجا محضره، كليكي على تيليشارجي ان فيشي، نكليكي بيرو بويسك سجلنا الفيشي نتاعنا على البيرو. نمشي لهنا ميل تونيزيا، كيف ما تراو الفيشي تبدا مكتوبه فيه سيليكسيوني، ونكليكي على اوفرير. كيف ما تراو هذا هو الفيشي نتاعنا، خليو اسمه ميل تونيزيا، ونجي لهنا ولا نسميوه تيست باش من بعد نفسخو تيست، ومن بعد نكليكي على سويفو. تصير لامبورطاسيون دي زيميل، نستناو شوي يقرا لي دوني الكل يتعرف ما عرفوش. دونك نكليكي لهنا نحط له سي ان نون دو فامي، تولي لهنا بوطون فيريفي كيف لي زيميل، كيف ما ترى ولات فيريفي. هذا ما تعرفش عليهم ني با امبورتي، سون دي زيميل. دونك نحط له ادريس ايميل، سي بون، نو ادريس ايميل اي نيميرو دو تليفون. بعد نعمل امبورتي ايكري، تصير لامبورتاسيون دي زيميل ودي نيميرو دو تليفون، ونو كيف ما تراو عندنا 309 ليني امبورتي 100%. نكليكي على تيرميني. هكا نكون عملت لودينس بيرسوناليزي نتاعي اللي سميتها تيست اودينس بيرسوناليزي. التاي نون ديسپونيبل بويسك لازم الفيسبوك يقرا لي دوني ويعمل ميزاجور دو لودينس باش تولي من بعد دي اودينس بريت كيف ما هذه audience personnalisée prête, audience personnalisée prête.
يعني تنجم تستخدمها من بعد لازم تولي vert. واضحة comment créer une audience personnalisée.